السلام عليكم. برحب بجميع الأصدقاء على قناة كروشالين. نحن تعلمنا بفيديو سابق طريقة عمل الدائرة، ولكن هذا الفيديو انحذف، صار عليه مشكلة، فلذلك أنا بدي أرجع أعيد الطريقة مرة تانية. هلأ أنا عملت نموذج حتى تشوفوه إنه هيك حيطلع شكلها. طبعا الدائرة بتفيدك لما تشتغلي طاقية أو لما تشتغلي سليبر بدايته دائرة. هلأ حنبدأ بالطريقة ونجيب الخيط نطوي بهالشكل. هلأ هاي الحلقة بنحطها هيك فوق الخيط بهالشكل. هلأ هذا الخيط بدي ارفعه بالسنارة لفوق بهالشكل، وهذا الطرف حخليه هيك. هي الدائرة السحرية، لما اشتغل العواميد بقلب الدائرة بشد هذا الخيط بتصغر، يلي هي الدائرة يلي بالنص. هلأ بعد ما سحبت الخيط لفوق حاشتغل 3 سلسلة يلي هن سلاسل الارتفاع. طبعا عدد العواميد غير محدد، حسب انتي شو عم تشتغلي. فيكي مثلا تعملي 10 او فيكي تعملي 12. هلا انا حاعمل 10 عمود. طبعا بما اني ارتفعت 3 سلسلة فحاعمل 9 عمود، بصيروا عندي 10. بلف السنارة وببدأ داخل الدائرة بشتغل عمود بلفة بهالشكل. صاروا عندي عمودين، هذا العمود وسلاسل الارتفاع. كمان بنفس الدائرة بدي كمل وأعمل عمود بلفة تاني بهالشكل. بضل بشتغل العواميد لأوصل للعدد يلي بدي إياه بنفس الدائرة. والخيط هون طبعا بدي ضلني ماسكته حتى ما يفلت معي. هلأ حكمل 10 عمود ونشوف كيف حنقفلهم. هلأ هيك عملت 10 عمود. ملاحظين مثل ما بس اسحب هذا الخيط بهالشكل بتصغر عندي الدائرة يلي بالمنتصف. هلا بقفل بمنزلقة بسلاسل الارتفاع اللي اشتغلتن أول شي. ثالث سلسلة بدخل السنارة وبسحب الخيط وبعمل منزلقة، تقفل معي الدائرة بهالشكل. هي الدائرة يلي بالوسط. هلأ الدور يلي بعده حاعتمد مبدأ التزايد، يعني بكل غرزة حاشتغل 2 عمود بلفة. أول شي بما أني حأبدأ بسلاسل ارتفاع 3 سلاسل، بنفس الغرزة يلي ارتفعت منها حاشتغل عمود بلفة حتى يصير عندي عمودين. تمام بهالشكل. سلاسل ارتفاع وعمود تاني بنفس الغرزة. هلأ السلسلة اللي بعدها حاشتغل 2 عمود بلفة. هي 1. العمود الثاني بنفس السلسلة بهالشكل. صاروا عندي 4 عمود بسلسلتين. هلأ السلسلة اللي بعدهم كمان 2 عمود بلفة. 1 2. هلأ أنا عم بشتغل بخيط سميك شوي حتى تبين معك الغرز بشكل واضح وكيف عم نشتغل الدائرة. بكل السلاسل بهذا الدور نفس الشي هاشتغل 2 عمود. هي 1 كمان بنفس السلسلة العمود الثاني.
هلأ حكمل باقي السلاسل عمودين بلفة بكل وحدة، وآخر شي كمان بقفل بنفس الطريقة. هيك طلع عندي شكل أول دور اللي عملت فيه التزايد، أخذ معي شكل الدائرة. هلا بقفل مثل كل سطر بسلاسل الارتفاع بمنزلقة بهالشكل. هلا حنبدأ بالدور اللي بعده، حنشتغل التزايد بالغرزة الثانية، يعني بهذا الدور كل غرزة فيها تزايد. هلا الدور لا، حنعمل غرزة بنشتغل فيها عمود بلفة واحد، والغرزة اللي بعدها بنشتغل فيها 2 عمود بلفة. هلا بما اني حارتفع 3 سلسلة بكل دور للارتفاع، هون ما رح ازيد عمود، هاعتبره عمود واحد. بالسلسلة اللي بعدها بشتغل 2 عمود بلفة، 1 2. يعني كل غرزتين بعمل تزايد مرة. هي أول غرزة عملتها سلاسل ارتفاع اللي اعتبرتها عمود، الغرزة الثانية حأعمل فيها تزايد. هلأ الثالثة عمود بلفة واحد فقط. بالغرزة الثانية بعمل التزايد، عمودين بلفة، 1 2. كمان بهالشكل سلسلة بشتغل فيها عمود واحد، والسلسلة اللي بعدها عمودين بلفة. ملاحظين كيف عمود عمودين بعدين عمود بعدين عمودين عمود واحد عمودين بنفس السلسلة. هلأ على هاي الطريقة حاشتغل باقي الدور كله كمان ونقفله مثل ما قفلنا الدور السابق. هلأ هيك قفلت الدور الثاني، ببدأ بالدور اللي بعده كمان برتفع 3 سلسلة، والتزايد هالمرة حيكون بالغرزة الثالثة. هاي أول غرزة ارتفعت السلاسل اللي هن أول عمود، الغرزة الثانية عمود بلفة واحد، الغرزة الثالثة حأعمل فيها التزايد، يعني حأشتغل 2 عمود بلفة بنفس السلسلة، 1 2 بهالشكل بالغرزة الثالثة. هلأ حأبدأ بهاي الغرزة عمود واحد، الغرزة الثانية كمان عمود واحد، بالغرزة الثالثة 2 عمود بلفة بنفس السلسلة طبعا بهالشكل. هلأ على نفس المبدأ حاشتغل عمود عمود عمودين، عمود عمود عمودين، حكمل الدور كله لأوصل لنهايته كمان نقفل مثل كل مرة. هلأ الدور اللي بعده حيكون التزايد بالغرزة الرابعة. أول غرزة بعمل فيها سلاسل ارتفاع، الغرزة الثانية عمود بلفة، كمان الغرزة الثالثة بعمل فيها عمود. هلأ الغرزة الرابعة بعمل فيها تزايد 2 عمود بلفة، 1 2 بهالشكل. بشتغل 1 2 3، بعدين بالغرزة الرابعة بعمل فيها 2 عمود بلفة. كمان الدور يلي بعده بالغرزة الخامسة،
يعني بيعمل عمود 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 عمود، بعدين 2 عمود بلفة، وكل ما يزيد دور كمان بتزودي غرزة زيادة. هلأ إذا أنتي بدك تشتغلي مثلا دائرة كبيرة، يعني على فرض مو دائرة لطائية، ممكن مثلا مفرش طاولة صغير، إذا عم تشتغلي وحسيتي إنه التزايد صار كتير، يعني مثلا الدائرة صارت عندك بهالشكل، صارت تتني معك هيك، يعني عملتي تزايد بدون قصد، من غير ما تعرفي صار عندك تزايد كتير، فشوي كرنشت معك الدائرة. في حل بسيط إذا يعني حتى ما تعيدي الشغل وتفكيه من أول وجديد، ممكن لمكان ما وصلتي تشتغلي دور عادي، يعني بكل غرزة عمود واحد، فبيلم معك الشغل شوي. طبعا إذا كان التزايد كتير وصاير عندك يعني الدائرة صارت مثل الكشكش، فإجباري بدك تفكي الشغل وترجعي تعيدي. أما إذا كان تزايد بسيط، في له حل إنه تشتغلي دور كامل بدون أي تزايد، بعدين الدور اللي بعده بتكملي التزايد مكان ما وصلتي. يعني ممكن تكوني موصلة للدور السابع أو الثامن، مكان ما وصلتي بترجعي بتشتغلي التزايد مثل الأدوار السابقة اللي اشتغلتيها. هي طريقة الدائرة لليوم، بتمنى تكونوا استفدتوا. لا تنسوا تدعمونا باللايك والاشتراك. بشكر متابعتكم، إلى اللقاء بالفيديو الجاي.